السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه مطبخ حلويات شوشيتا. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد مع وصفه جديده. اليوم غنحضر معكم فطائر تيجو زوينين بزاف ولذاذ بحشوه لذيذه ورائعه في المذاق. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. المقادير ديالنا: عندي الملح، عندي معلقه كبيره ديال العجينه، عندي معلقه ديال السكر، عندي كاس ديال زيت المائده، 4 كيسان ديال الدقيق نوعيه جيده، وعندي كاس ديال الماء. هنا غادي ناخذ اناء، غادي نضيف فيه 4 كيسان ديال الدقيق، شويه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال السكر، معلقه كبيره ديال خميره الخبز. غنخلط الكل وناخذ كاس ديال الزيت المائده ونبدا نخلط شويه بشويه حتى يتخلطوا ليا المقادير ديالي. ومن بعد غادي نبدا نعجن العجين ديالي شويه بشويه حتى نحصلوا على عجينه متجانسه ولينه ورطبه. لما جمعت العجينه ديالي غادي ندلكها شويه مزيان كما كيبان لكم. انا حصلت على عجينه رطبه كنقدروا اننا نتحكموا فيها كما بغينا. هنا غادي نخبيها بابي سلوفان، غنخليها واحد 20 دقيقه حتى ترتاح ومن بعد نخدموا بها. الحشوه هنا عندي 2 بصلات، 2 جزر محكوك، وعندي كفته وفرماج الحمر. هنا غادي نشحر البصله ديالي مع شويه ديال الزيت وغنخليها حتى طيب ليا البصله مزيان. غادي ندير التوابل ديالي. عندي هنايا شويه ديال البزار، شويه ديال التبزيره ديال اللحم، شويه ديال التحميره،
ندير سكينجبير، شويه ديال الكمون، وغنخلط البصله ديالي مزيان تتشحر لي البصله مزيان وتدبل. ما تشحر لي البصله ديالي مزيان كما كتشوفوا بهذه الطريقه، غادي ندير الجزر ديالي محكوك وغنحرك بهذه الطريقه مزيان حتى تدخل لي التوابل مع البصله مع الجزر محكوك. كما كتشوفوا انا الجزر خليته باين، ما حكيتوش حكاكه رقيقه، حكيتو في الحكاكه الغليظه كيجي زوين هكا. هنايا درت الكفته خليتها طيب بوحدها، غنبقى ندير لها بحال هكا حتى طيب. التوابل عندي شويه ديال البزار، شويه ديال التبزيره، وغنحرك مزيان حتى طيب لي الكفته. لما تحت لينا العجينه كما كتشوفوا انا تنتحكم فيها كما بغيت. غادي نقطعها كرات صغار اللي بغيتو كرات صغار، بغيتو ديروهم كرات كبار ماشي مشكل، على حسب غبال اللي بغي ديالكم. انا هنا درتهم صغار، غادي نشكلهم كرات صغار حتى نشكلهم كاملين. غادي ندهن شويه ديال بالزيت، وغادي نقرص الكره الاولى اللي بديت بها، وغادي نقرصها بهذه الطريقه هي في الجناب. وكما كتشوفوا انني الوسط خليته شويه منفوخ، ما تنقرصوش، تنقرص هي الجناب حيتاش الاهم اللي عندي هما الجناب، خاصهم ما نخليهمش غلاظ، ونخلي الوسط شويه كما كتشوفوا خليت شويه منفوخ. وكنحط الحشوه ديالي في الوسط، وكندير الفرماج وكنطويها بحال هذا الشكل كما كتشوفوا في الفيديو. كنطويها على هذا الشكل بحال هكا، وكنحاول انني نسد مزيان هاد الاطراف باش ما تحلش ليا في الفران، وكنبقى ندورها بحال هكا حتى تسد ليا الكره ديالي. ونعاود نفس الطريقه
ما تنسوش انكم ضروري انكم تدهنوه بقليل من الزيت، ما تكتروش فيه بزاف، شويه ديال الزيت باش ان تساعدنا باش تفتح لينا العجينه. كما كتشوفوا بحال هاد الطريقه كنفتح غير الجوانب مزيان، والوسط كنخليه شويه من الفوق، وندير الحشوه والفرماج، ونبقى على هاد الطريقه حتى نكمل الكرات ديالي كاملين بنفس الطريقه. وانا كنأكد عليكم البنات انكم تجمعوا الاطراف مزيان بحال كما كتشوفوا في الفيديو، بحال هذا الشكل. كنجمع الاطراف ديالي وكندور الكره باش انني نقدر نسد هذوك الاطراف. شوفوا انا كملت الكرات ديالي. دابا غادي نقرصها غير شويه، غنقرصها الجهه اللي جمعت في الاول، هي اللي غادي نقرصها باش ما تحلش ليا الخبزه ديالي، باش ما تحلش ليا في الفرن. غادي نقرصها هي شويه، ما نقرصهاش بزاف. كما كتشوفوا انا كنقرص الجوانب وكنقادها باش ما تخرجش ليا الحشوه، ونستفها في الطاوه ندهنها بشويه ديال الزيت. هانتوما كما كتشوفوا كنقرصها من الجهه اللي جمعت بحال هكا. الا كانت غادي تحل جمعوها عاوتاني مزيان عاد قرصوها، وحاولوا انكم تقرصوا الجوانب باش ما يبقاوش غلاظ.
غادي نكملو الدقاس. غادي خصنا نخلوهم شويه يخمروا واحد 5 دقائق، ومن بعد عاد ندهنوهم وندخلوهم الفران. لما خمروا غادي دابا ندهنوهم بالصفار ديال البيض، وغنزينوهم بالجنجلان او الخشخاش على حساب المتوفر عندكم. انا زينتها بالجنجلان. بعد ما زينتو درناهم بالصفار ديال البيض وزيناهم بالجنجلان، غندخلوهم الفران سخنين على 180 درجة. نشعلو ليهم التحت يطيبوا، ومن بعد نشعلو ليهم الفوق ياخدو الشكل ديالهم. وهذا هو الشكل النهائي ديال الفطائر ديالنا. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وانني نكون خفيفه على قلوبكم، وان يكونوا فطائر تيجو غزالين بزاف، ساهلين، والمذاق ديالهم رائع. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم، وخليكم على خير مع فيديو جديد.